ولا نستطيع أن نتخذ وسيلة للتكلم وللمحاورة للمحادثة وللتعبير عما في أنفسنا أمام أي شخص أمام أي طالب. وهناك طالب من السنة الثانية من العالية إنه يقدم خطبة أو قصة ارتجالية، ولكنه يخطئ كثيرا من الجمل نحوا وصرفا ولغة وكثيرا من لأن الطالب من السنة الثانية إنه يستعمل تلك الألفاظ التي قرأها في السنة الثانية من الثانوية، يعني بين هذا الصف وبين هذا الصف تقريبا 4 صفوف. إنه قرأ وقد قضى 4 سنوات في هذه الصفوف العربية، وإنه قد كرر ومرر ودرس مرارا وتكرارا هذه الكتب وهذه الألفاظ والمفردات مرارا وتكرارا في كتب أدبية وفي كتب عربية. مثلا إن قرأت هذا اللفظ في قصص النبيين الأول وقصص النبيين الثاني وقصص النبيين الثالث والرابع والخامس والقراءة الراشدة الأول والثاني والثالث، وكذلك هناك منثورات، والآن إنكم تدرسون كتاب المختارات. نعم، ورغم ذلك إنكم لا تستطيعون أن تستعملوا تلك الألفاظ التي قرأتموها في السنة الأولى من الثانوية. كيف هذا؟ فثبت هذا أنكم ما حصلتم وما اتخذتم تلك الألفاظ المفردة وما وجه إلى اتخاذها أي أستاذ أو أي مشرف أو أي مرشد، وإنكم قد حضرتم في هذه المدرسة في هذه الدار العلمية المؤسسة على التقوى. نعم، فأيها الطلاب إنني ملتمس من أنفسكم أن تكتبوا، عليكم أولا أن تشتروا مذكرة جيبية، وإنني قد أشرت من قبل أن تشتروا مذكرة جيبية وتستعملوا تلك الألفاظ وتستخرجوا تلك الألفاظ التي تقرؤوها في كتب أدبية ثم تستعملوها. وهناك الأسف على الطلاب من السنة الثانية إنهم يخطئون أيضا. مثلا هناك طالب إنه جاء أولا إنه قال إنني أريد أن أقدم أمامنا، هذا خطأ. أقدم أمامنا، كيف ممكن هذا أن تقول أن أقدم أمامنا؟ هذا ممكن أن تقول أن نقدم أمامنا، صحيح، أن أقدم أمامكم هذا صحيح، ولكن أن أقدم أمامنا وهناك ضميرنا يرجع إلى أنا، كيف؟ ضميرنا لا يرجع إلى أنا، كيف؟ هذا ممكن؟ ضميرنا لا يرجع إلى نحن. تلوت أمامنا، ليس تلوت أمامكم، تلوت أمامي أو تلوت أمامكم بين أظهركم. نعم، هذا يستعمل. ينصح نصحت لك، هذا مستعمل. نصحتك، هذا مستعمل. قال الشاعر عبد الله باشا ناصحا لابنه، فهناك فعل نصح إنه يحتاج إلى صلة اللام، صلة النام، لا يحتاج إلى صلة باء. نصحت لك، ولكن كيف تستعمل هذا؟ حينما تدرس الكتب الأدبية فتغوص وتنظر وتدبر في تلك العبارة، كيف استعمل هذا اللفظ. نعم، فعل نصح كيف استعمل؟ نصح لام، نصحت لك، نصحت لهذا الطالب، نصحت لابني، نصحت لهؤلاء الطلاب، نصحت لهؤلاء الناس، نصحت هذا، فاستعمل هذا الفعل ألف مرات حتى تقرر هذا الفعل في ذهنكم. نعم، وكذلك هناك مثلا قال إنه يحتاج إلى صلة اللام، قلت لك. وفي اللغة العربية أودية أقول من تمسكها، فهناك طالب إنه يأتي إنه يقول قلت بك، قلت منك، ليس بصحيح. إنك تقرأ هذا الفعل، يعني قال النبي صلى الله عليه وسلم لصحابي قلت لك، قال هذا الرجل لهذا الرجل إنك قرأت مرارا وتكرارا، رغم ذلك إنك تخطئ وإنك تقول قلت منك، قلت بك، هذا ليس بصحيح. هذا الفعل قرأ في السنة الأولى من الثانوية، وإنك الآن في السنة الأولى من العالية، إنك تخطي هذا ليس بصحيح. نعم، فهذا دراسة ليست أسلوبها صحيحة وغير وملائمة بأنفسكم. وكذلك هناك الشيخ عاطف ممتاز إنه جاء وإنه يقول
لأن نتزوج، إنه يقول لأن نتزوج. نعم. وإنني قد وجهت أمامكم وأنظاركم وعنايتكم إلى أن حرف المشبه بالفعل إنها مختصة بالمبتدأ والخبر، إنها لا تدخل إلا على الاسم والخبر. مثلا تقول إن زيدا، لا يجوز لكم أن تقولوا إن أكل زيد، لا يجوز. لا تدخل الحروف المشبهة بالفعل إلا على الاسم، لا تدخل إلا على الاسم. لا يجوز لكم أن تقولوا إن أكل زيد، لا يجوز، لأن حرف مشبه بالفعل لا يدخل إلا على الاسم. فعليكم أن تقول لأننا نتزوج، هذا ممكن صحيح، لأن هناك إن أو أن دخل على نحن، فهذا صحيح. وإنك تقول لأن نتزوج، ليس بجائز هذا. نعم. وكذلك شيخ راشد، نعم، هذا من بنغال، فإنه يجوز لكل شيء. وهناك إنه يقول وزيزة، ما هذا يا شيخ؟ وزيزة. نعم. إننا نريد أن نقدم أمامكم خطبة وزيزة، ليس هذا جائز. وزيزة لا، هذا اللفظ وجيزة، قصة وجيزة، فعليكم أن تصححوا مخارجكم. نعم. واللام، وإنه يقول في المكة، هناك طالب إنه قال في مدينة المنورة، وإنه استعمل الألف واللام في المكة، فقال الأستاذ لذلك الطالب عليك أن تأخذ هذا الألف واللام وتذهب من هنا. مكة لا تستعمل بالألف واللام، وأما المدينة لا تستعمل إلا بالألف واللام، فقولوا المدينة ومكة. نعم. وكذلك جمشيد، إنك قلت أخي يا أيها الأخي، أخ هذا مضاف، أخ مضاف. نعم. أخ مضاف، والمضاف يكون مجردا عن الألف واللام وعن التنوين. المضاف يكون مجردا عن الألف واللام. وإن قلت يا أيها الأخي، إنك أضفت لفظ الأخ إلى الياء، ورغم ذلك إنك أتيت بالألف واللام على أخ، هذا ليس بجائز. أخ هذا مضاف، والمضاف لا يحتاج إلى الألف واللام والتنوين، المجاد يكون مجردا عن التنوين والألف واللام. فقولوا يا أخي. إذا قلت يا أخي فهناك ليس الألف واللام على أخي، لذلك حينما يكون المنادى مجردا عن الألف واللام فلا تحتاج باستعمال أيها، لأن أيها يستعمل آنذاك حينما تستعمل المنادى بالألف واللام. مثلا قول الرسول أو الأخ، فقول أيها الأخ، أيها الرسول، أيها الأب، أيها الطالب، أيها المجتهد، أيها الولد، أيها الناس. هناك المنادى عليه الألف واللام. نعم. فإنك تقول أيها الآن جائز، ولكن حينما تضيف أي اسم إلى يا أو إلى أي شخص، مثلا يا طالب المدرسة، فلا بجائز أن تدخل هناك أيها. يا طالب المدرسة، طالب هذا منادى، والمنادى الآن المجرد عن الألف واللام، فلا يجوز لكم أن تأتي بأيها. نعم. فهمتم ولا؟ نعم. وكذلك هناك في سورة البقرة، إنك استعمل في سورة البقرة، لا، قال النبي، قال الله سبحانه وتعالى في سورة البقرة، هذا نعم جائز. كل يترك الناس، لا، كل إنسان ترك الصلاة، هذا كل يترك الناس، كيس هذا ليس بجائز أخي. كل إنسان ترك الصلاة. نعم. فعليكم أن تستعملوا الجمل بعد الفكر، بعد التدبر، بعد الفهم. ماذا نستعمل؟ هل هناك خطأ نحوي أو خطأ صرفي أو خطأ لغوي؟ وكذلك هناك الأخ فرحان إنه قال من أحسن وجه يكون. من أين أحسن؟ هذا اسم التفضيل حينما يضاف إلى أي اسم فيكون منصرفا، فحينما يدخل عليه حرف الجر فيكون مجرورا. نعم. اسم المنصرف لا يكون إلا مرفوعا أو منصوبا
في حالة رفع مرفوعا في حالة النصب والجر منصوبا، ولكن حينما يكون المنصرف مضافا إلى أي اسم فيكون منصوبا ومجرورا ومنصوبا ومرفوعا. مثلا أفضل هذا غير منصرف، ولكن إذا قلت جاء أفضل الناس، رأيت أفضل الناس، مررت بأفضل الناس، لأن هناك أفضل هذا مضاف، الناس مضاف، فعلي مررت بأفضل الناس. نعم، مررت بأفضل الناس غلط، مررت بأفضل الناس غلط، مررت يكون المنصرف غير المنصرف مضافا فيكون منصرفا. إذا يكون غير المنصرف مضافا فيكون منصرفا، فيدخل عليه الرفع والنصب والجر. نعم فهمتم كم؟ نعم طيب. فهناك قال أخي بلال شديد بياض الثياب، شديد بياض الثياب، يعني قد أضيفت الصفة إلى الموصوف. شديد هذا صفة، أضيفت الصفة إلى الموصوف. نعم، شديد بياض الثياب، شديد بياض الثياب، قد أضيفت الصفة إلى الموصوف. نعم ما شاء الله، شكرا لكم. ولدينا نصف ساعة. نعم إخوتي وأحبائي، ما شاء الله إنكم ارتجلتم وأحسنتم الارتجال، وهذه كانت حفلة أولى للارتجال، ولكن تكون مثل هذه الحفلات الارتجالية مؤدية إلى ادخار الألفاظ، وإلى التشجع، وإلى حمل إياكم على أن تقدموا أي كلمة عربية أمام أي شخص، أمام أستاذ، أمام رجل عربي، بمثل هذه الحفلات الارتجالية. ويا أيها الطلاب من السنة الثانية من الأولى، عليكم أن تشتركوا في مثل هذه الحفلات أيضا. نعم، لا تظنوا أنكم في صفوف السفلاء، لا تظنوا، بل أنتم طلاب اللغة العربية، وعليكم أن تشاركوا وتساهموا في مثل هذه الحفلات. وعليكم يا مدير الحفلة ويا الأمين العام للنادي العربي، وعليك أن تعقد حفلة ارتجالية في شهر مرة واحدة. نعم، في شهر مرة واحدة، لأن الحفلة الارتجالية تكون مسببا أو مؤدية إلى التشجع أي طالب على هذا الميدان، على هذا المجال. نعم، إذا يكون الإنسان مثلا هذا الشيخ جمشيد ما شاء الله إنه أخطأ في كثير من الجمل، نعم، ولكنه متشجع على تقديم الجمل، إنه متشجع، إنه قد ارتجل، رغم ذلك إنه أخطأ، ولكنه لا يخاف، إنه لا يستحي، إنه قال كل كلام بصراحة، بغاية من الفصاحة، بغاية من الصراحة، رغم ذلك إنه أخطأ، لا بأس، لا حرج، ولكنه أخطأ، ولكنه قد ارتجل. نعم، وكذلك شيخ ماذا هذا الشيخ فرحان ما شاء الله إنه في السنة الأولى من العالية، ولكنه قد كتب قصته لحياته ما شاء الله بأحسن أسلوب، وإن أخطأ لا بأس، ولكنه اجتهد. نعم، وطلاب السنة الآخرون في هذا الصف، يعني في السنة الأولى من العالية، عليكم أن تعدوا أيضا الشيخ عطاء الله والشيخ سليمان والشيخ هناك شيوخ أخرى، وكذلك طلاب من السنة الرابعة والخامسة والثالثة والثانوية، وكذلك الصفوف الأخرى للعربي. فعليكم أن تساهموا في مثل هذه الحفلات، وعليكم أن تكتبوا كل يوم الألفاظ التي تقرؤونها في كتابكم، يعني في قصص النبيين الخامس أو أبي الثالث أبي الرابع أبي الثاني أبي الأول، أو قصص القدر الراشد، تستعملوا كل لفظ، يعني كل لفظ عربي. نعم، أنتم تقدرون على القيام وبمثل هذه الحفلة. جزاكم الله خيرا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل تعطيل الأضحى. نعم، فماذا تفعلون؟ فماذا تريدون أن تقدموا في السنة الآتية، في الأسبوع الآتي؟ في الأسبوع الآتي ماذا تريدون؟ نعم، أي شيء تريدون التقديم؟ نعم، ماذا تريد أنت؟ في الأسبوع الآتي هل هناك حفلة إنجليزية؟ نعم. متى؟ الساعة 22 هنا بعد هذا الأسبوع. متى؟ صباحا ولا مساء؟ مساء لا بأس. لا، صباحا. صباحا كيف؟ صباحا للنادي العربي، لا يمكن لكم. مساء. لا نقل وردية. النادي العربي، النادي
नाम ईद उल अज़हा फ़अलैकुम अन तुइद्दू बिअनफुसिकुम मुमकिन अन तुइद्दू बिअनफुसिकुम खुतबतन आप लोग अपने से तकरीर तैयार कर सकते हो अपने से इंशाअल्लाह। हिम्मत करो, मैं नहीं कहता हूँ आप 100% सही करो, कुरान की आयतें जमा करो, हदीस जमा करो, उससे मुताल्लिक़ कुछ चंद जुमले अपने से ले आओ, तकरीर तैयार हो गई। कोशिश करो, कोशिश कर सकते हो, करने से क्या नहीं होता, सब कुछ कर सकते हो। करोगे इंशाअल्लाह। 5 लाइन, 3 लाइन, 2 लाइन, 10 लाइन, 50 लाइन, 25 लाइन कर सकते हो। करोगे इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।